الكواكب وتأثيرها على الإنسان. تأثير الكواكب على مكونات الشخصية. كيف يتأثر البشر بهذه الكواكب رغم ملايين الأميال التي تفصلها عنا نحن سكان الأرض؟ لعل من الممكن أن نلتمس الجواب في بعض جوانبه في علم الفيزياء. فعلماء الفيزياء يخبروننا أن العامل الذي يسيطر على حركة هذه الكواكب السيارة هو الجاذبية، وهناك قوانين في الجاذبية تفسر لنا مثلاً لماذا لا تصطدم الأرض بالقمر، ولماذا لا تنسكب مياه المحيطات في الفضاء والأرض تدور، ولماذا لا يبقى المشتري أو عطارد في مدارهما ضمن المجموعة الشمسية ولا يصطدمان ببعضهما أو بالشمس أو بكوكب آخر في منظومتنا الشمسية. وإذا كانت قوانين الجاذبية ونظريات علمائها صحيحة، وهي صحيحة بكل تأكيد، فلماذا لا يكون لهذه القوة غير المنظورة والتي نسميها الجاذبية تأثير على البشر بشكل أو بآخر؟ نحن جزء من عالم متحرك متكامل، ومن هنا فنحن متأثرون سلباً أو إيجابياً بما يدور حولنا. وهذه الماكينة الكونية الضخمة تتحرك أجزاؤها وتعمل وفق قوانين متناسقة، ولأننا جزء منها فنحن نتحرك وفق قوانينها وحسب ما تمليه علينا اشتراطاتها. خذ القمر مثلاً، هذا التابع الأرضي القريب منا والذي يدور في فلك أمه وأمنا الأرض. حيث يكون القمر بدراً متكاملاً يكون المد الأعظم. ترتفع المياه على سطح الكرة الأرضية بقياس ونسبة أعلى مما لو كان القمر في الربع الأول أو الربع الثاني. وبالقياس نفسه يكون الجذر الأدنى للمياه في البحار والمحيطات حين يكون القمر في المحاق، أي حين يغيب عن الأرض كلياً ليبدأ شهره الجديد. لماذا علماء الفيزياء يقولون إنها الجاذبية التي تحكم المد والجزر بعلاقة مباشرة مع القمر؟ ومثل آخر أو أمثلة أخرى كثيرة. يتعكر مزاجنا حين تهب العواصف رملية أو ثلجية وتغيم سماءنا الداخلية، ونكون بائسين حين تكفهر السماء، ونهرب إلى بيوتنا هلعاً وخوفاً حين يكون زلزال أو يثور بركان أو تفيض أنهار وبحار. أمزجتنا مرتبطة بغضب الأرض أو خوف السماء وما ينزل منها أو يكون تحت قبتها. ونستمع إلى الإذاعات فيزعجنا انقطاع البث أو التشويش الذي يعكر علينا صفو استماعنا، ولا نفاجأ حين تعتذر محطات الإذاعة عن ذلك بأن السبب عاصفة أو انفجارات شوشت الذبذبات واختلط الحابل بالنابل. أين العواصف تلك على سطح الشمس؟ آلاف الملايين من الأميال، وجدتنا العزيزة شمسنا تفسد علينا متعة الاستماع إلى برامج إذاعتنا التي نحبها. أوضاعنا النفسية تتقلب وتنقلب أحياناً بفعل لا علاقة له بدواخلنا ولا يرتبط بنا بشكل مباشر، لكنها مرتبطة بقوى خارجية، كما ارتبطت أرضنا بقوة خارجية فكان المد الأعظم والجزر الأدنى، وكانت الزلازل والعواصف والبراكين. ما دام الأمر كذلك، فلماذا نعجب إذن من تأثير الكواكب علينا نحن البشر؟ لماذا يستغرب أحد من تدخل الشمس وعطارد والزهرة والقمر والمشتري وأورانوس والمريخ في حياتنا وفي تشكيل شخصياتنا؟ من هنا بدأت دراسة الكواكب، ومن هنا بدأ البابليون علوم النجوم. وكان أول هوروسكوب عرفه الإنسان هو الذي وجده المنقبون في بابل، وكان معمولاً لمولود جديد لواحد من شخصياتها الكبار أو لكاهن أو ملك. ومن هناك بدأت مسيرة اكتشاف ما يخبئه القدر للناس من خلال تأثير الكواكب عليهم، وما يمكن أن تتشكل به شخصية الإنسان، وما تحمله من عناصر تتأثر بالكواكب وتتشكل وفقها.
ونظرة عاجلة إلى تأثيرات الكواكب تعطيكم فكرة عامة عن تأثير كل كوكب على حدة. فإذا قيل لأحدنا إنه من برج الأسد، فإنه واقع تحت تأثير الشمس، وإن كان مولوداً في برج العقرب فهو مولود تحت تأثير كوكب المريخ، وهكذا. الكثير يسأل: ما هي خصائص الكواكب في المجموعة الشمسية؟ إن الشمس محور الوجود، وهي كتلة ملتهبة تدور حولها كل الكواكب في أفلاك لا نهاية لها، والشمس ترسل باستمرارية أشعة ضوئية حرارية وطاقة، ولا يمكن للحياة على الأرض أن تستمر بدونها. والشمس ترمز في علم الفلك إلى المركز الذي تدور حوله كل أنشطة حياتنا دائماً، فهي رمز لطبيعتنا الجوهرية، والخيط الطبيعي والمتصل الذي يسري في كل ما نفعله في حياتنا منذ مولدنا وحتى مماتنا على ظهر هذا الكوكب. لقد كان الفلكيون القدماء يعتبرون الشمس مجرد كوكب آخر، لأنها كانت تعبر الأفق كل يوم كغيرها من الكواكب السيارة في السماء، ولعل الشمس هي النجم الوحيد الذي نراه بوضوح، لكنها في الحقيقة نجم قزم، فقطرها حوالي 860 ألف ميل، وعرضها حوالي 10 أمثال عرض الكوكب العملاق المشتري، وأقرب نجم بعد الشمس موجود على مسافة تبعد 300 ألف مرة قدر بعد الشمس عنا. ولو كانت الشمس تبعد عنا قدر بعد معظم النجوم اللامعة لما استطعنا أن نراها بدون منظار. إن كل شيء في خريطة الفلك يدور حول الشمس، ورغم وجود قوى أخرى على خريطة بعض الأشخاص، إلا أن الشمس هي النواة الكلية للوجود، وهي ترمز إلى كل ما يمكن أن يحدث للإنسان طيل حياته. فالشمس هي الحيوية، وهي القوة المحركة للحياة، وجوهرك كله يعتمد على وضع الشمس، وأنت تحاول دائماً أن تفسر حسب موقعها في الأبراج والمنازل، وكل تطور يحدث في مستقبلك تجد أسراره في الشمس، كما أنها تحدد السمات الأساسية لشعاعك على كل ما هو حولك، لأنها رمز القوة والحكمة والحرارة والوجود والقدرة بالنسبة لكل شخص يتصرف كشخص ناضج، وهي أيضاً قوة مبدعة في المجتمع، فهي تمثل الوعي بهبة الحياة. تتميز الطبيعة الشمسية بالغرور والقوة والعنجهية، ولا يمكن الوثوق بها، وهي تلجأ إلى القوة على الدوام. كوكب عطارد. يعتبر عطارد أقرب كوكب إلى الشمس، وهو يسبح حولها ويقوم بجمع المعلومات ثم يترجمها لبقية النظام، ويمثل عطارد قدرتك على فهم رغباتك ثم يترجمها إلى أفعال وتصرفات. بعبارة أخرى، فإن عطارد هو كوكب العقل وقوة الحدث والاتصال، ومن خلال عطارد نحصل على قوة التفكير والكتابة والكلام والملاحظة والإدراك للعالم المحيط بنا، وهو المسؤول عن تلوين اتجاهاتنا وآرائنا عن الدنيا وما فيها، وعن قدرتنا على إيجاد التواصل بين ردود أفعالنا الداخلية وبين العالم الخارجي. وهناك بعض الناس لا تكون لديهم القدرة على التواصل، وهم من يصفهم الآخرون من باب الخطأ بأنهم يفتقرون إلى الذكاء. ورغم أن عطارد ووضعه على خريطة الأبراج يشير إلى قدرتك على توصيل أفكارك وملاحظاتك إلى العالم الخارجي، إلا أن الذكاء يعتبر شيئاً أعمق من ذلك، فالذكاء موزع بين الكواكب كلها، والعلاقة بين الكواكب بعضها ببعض هي التي تحدد ما نسميه الذكاء. ويتحكم عطارد في الكلام واللغة والحساب والرسم والتصميم والطلبة والشباب والمكاتب والمدرسين، وكل ما يتصل بالعقل البشري. كوكب الزهرة. الزهرة هو الجمال، فهو يرمز إلى التوافق والتألق الشديد. إنه الجمال ذاته،
إنه الرقة والذوق والنعومة والجاذبية، وهو يدل في علم الفلك على الرشاقة والاتزان والإحساس بالجمال، ونرى الجمال كلما رأينا الزهرة، فنشعر بانتعاشة رقيقة ورغبة في الرضا والكمال. إنها لمسة خاصة تضفي الرقة على كل شيء جاف. إنه الإحساس والعاطفة، وهو دائماً المكان المناسب لعواطف الحب أياً كانت، سواء كانت للأم أو النفس أو أي اتجاه آخر. الزهرة يحدد إحساسنا بكل شيء جميل ومحبوب، أما إذا لم يكن في الوضع الغير مناسب فإنه يتحول إلى السوقية وعدم الذوق والاستهانة بالنفس، لكن حالته المثلى تتبلور في شعاع الحب الروحاني، فهو أفروديت التي تمثل الحب والجمال والرقة. كوكب المريخ هو الطاقة الخام التي لم تمس، وهو الكوكب المجاور للأرض، وله مجال جوي أحمر ملتهب يملأ خريطة الأبراج بالقوة والغضب، وهو يمثل الطريقة التي تنطلق فيها إلى مغامرة جديدة وتجربة جديدة. إن المريخ هو الطاقة والحمية والمبادرة والشجاعة والجرأة. إنه القدرة على البدء في مشروع جديد والاستمرار فيه، وقد يتميز بالغشم والقسوة والتوحش والغضب والعدوانية، ويسبب جروحاً وحروقاً وآلاماً، ويمكن أن يخترق خريطة الأبراج، ويمكن أيضاً أن يكون رمزاً لروح المغامرة والقوة البناءة اللازمة للمحافظة على هذه الروح المتحمسة. وكذلك إذا واجهتك مشكلات في البداية، وإذا كنت تفتقد نقطة البدء والجرأة والثقة بالنفس، فإن ذلك يعني أنه هنالك كوكب آخر يؤثر على المريخ في خريطة أبراجك، ويتحكم المريخ في تصرفات الجنود والجزارين والجراحين والتجار، وأي مجال آخر يتطلب الجرأة والمهارة والخبرة الفنية والتحدي. كوكب المشتري يعتبر كوكب المشتري أكبر كواكب المجموعة الشمسية، واكتشف العلماء في الآونة الأخيرة أن كوكب المشتري يعكس ضوءاً أكبر من كمية الضوء التي يتلقاها من الشمس، وهذا الكوكب يشبه النجم بمعنى آخر، أي أنه مبعث للضوء. وفي علم الفلك يتحكم في حسن الحظ والمرح والصحة والثراء والتفاؤل والسعادة والنجاح والفرح، وهو رمز الفرصة، ودائماً يفتح الطريق لإمكانيات جديدة في حياة الفرد. كما أنه يتحكم في الحيوية والحماس والحكمة والمعرفة والكرم وكل أشكال السخاء والسعة، كما أنه يتحكم في حياة الممثلين ورجال السياسة والموظفين والمهنيين والنشر وتنقلات كثيرة من الناس في مناطق عديدة. وأحياناً يوهم المشتري صاحبه بأنه يستحق كل شيء، فيتحول إلى شخص أهوج ويميل إلى التبديد والإهمال والقسوة والانطلاق بلا قيود، متوهماً أن كل شيء سيسير على ما يرام بدون مشاكل. ثم هناك خطر المبالغة في الثقة بالنفس والتهويل والتفاهة وإطلاق العنان للشهوات والأهواء، وإن كوكب المشتري هو الذي يحدد الانطلاق دون قيود والتركيز على الروحانيات، ويدفع إلى التعطش لمعرفة الزيادة من أي شيء. كوكب زحل يسبح في نظامنا الشمسي في ظلام مهيب بحلقاته الغامضة، ويجبرنا على الاستيقاظ لإدراك ما أهملناه فيما مضى، كما أنه إحدى مسببات الحيرة، ويؤثر في المشكلات التي تحتاج إلى حل، ويؤثر في العقبات والعوائق والتعطيل. وبذلك فإن زحل يؤثر على تحويل مشاعرنا إلى المجالات التي كنا نهملها من قبل والتي نتكاسل عنها. لذلك وجب علينا أن نتبع أسلوباً منظماً، ولن تتحقق أهدافنا إلا بتحمل الألم والمعاناة، فهو يجلب النظام لخريطة أبراج معينة، بينما يفرض علينا أن نتعقل في الأشياء التي لم نكن نتعقل فيها. وحين يسبب زحل المشكلات والقيود
فإنه يجبرنا على تحمل نتائج انتمائنا إلى الجنس البشري، ويطالبنا بتقبل تغيرات الأحوال وتداول الأيام التي تعد سمة محتومة من سمات الحياة الإنسانية. ويتحكم زحل في الزمن والشيخوخة والاعتدال والرزانة، وهو كذلك يثير الاكتئاب والسوداوية والغيرة والطمع. ولا يملك الإنسان أن يفعل شيئاً مع زحل إلا أن يواجه الحقائق. كوكب أورانوس. يتحكم أورانوس في عملية التغيير المفاجئة والاضطرابات غير المتوقعة والثورات. إنه رمز الاستقلالية التامة، ويؤكد على تحرر الفرد من كل القيود والموانع. وهو كوكب مخترق، ويدل على الموهبة والأصالة والعبقرية في خارطة الأبراج، وعادة ما يسبب انقلاب الأوضاع في آخر لحظة، ويؤدي إلى تغيير الخطط فجأة، كما أنه يسبب الفراق المؤلم والحوادث والنكبات والتصرفات الغريبة، وقد يدفع الإنسان إلى التمرد الأهوج وإلى فساد عبقرية من يتميزون بالعبقرية في العلوم أو الفنون، فيتحولون إلى البوهيمية والضياع. كما أنه يتحكم في التقنية والطيران وكل أشكال التقدم الكهربائي والإلكتروني، وتحقيق قفزات إلى الأمام في أي مجال من المجالات. كذلك فهو يؤدي إلى قلب الأوضاع رأساً على عقب، وإلى تحول الأمور فجأة إلى العكس. ومن الصعب التنبؤ بتأثيراته، لأنه يتحكم في القرارات والأحداث بطريقة فجائية كالصاعقة. كوكب نبتون. إن نبتون يؤثر في تغيير الواقع، وتأثيره رقيق وهادئ كالنسيم، ويأتي بواقع وظروف غير متوقعة، ويوقظ الإحساس بالمسؤولية والذنب والقلق والاضطراب والوهم. ويرتبط نبتون بكل أشكال الهروب، ويجعل الأشياء تبدو في صورة مقنعة، بحيث يتحول الشيء الذي نكون متأكدين منه إلى شيء مختلف تماماً. إن نبتون كوكب الأوهام، وبالتالي فهو يتحكم في المجالات الخفية التي تكمن وراء قدراتنا العقلية العادية، ووراء قدراتنا على إثبات الحقيقة كما نراها من وجهة نظرنا. والخداع والأوهام والإحباط والغش كلها أشياء مرتبطة بهذا الكوكب، ويدل على واقع غامض يعد بالخلود، ولكن بصورة معقدة يستحيل علينا أن نفهمها. وحين يكون نبتون في أسوأ أوضاعه، يصيب الإنسان بأوهام لا أساس لها من الصحة، وحين يكون في أحسن أوضاعه فإنه يلهم بالشعر والموسيقى والوحي بالحب في أسمى صوره، وله سيطرة على الكثير من أنواع الفنون. كوكب بلوتو. يقع بلوتو على أطراف مجموعتنا الشمسية، وبالتالي فهو يتحكم في خريطة الأبراج، بمعنى أن المراحل الأخيرة من حياتك ووصول الأحداث الهامة والتطورات الكبرى إلى نقطة اللا رجعة. إنه النهاية والانتقال إلى أواخر الأشياء. إنه السبب في كل التحولات التي تحدث، ولكن بطريقة رقيقة وبطيئة وقوية التأثير في الوقت نفسه. وأحياناً ما يبدأ بلوتو في ممارسة تأثيره بحدث صغير تافه، ربما يمر دون أن نلاحظها، ثم تبدأ الأمور في التغير بهدوء وثبات وببطء شديد، إلا أنه يحدث تغييراً ضخماً في المجال الذي يؤثر عليه بلوتو في حياتك، وهو يتحكم في التفكير الجماعي والاتجاهات التي يرفضها المجتمع. ويتحكم بلوتو في عالم الموتى والعالم الخفي، وفي كل القوى الخفية التي تسبب الحياة والدمار من حولنا ومن تحتنا ومن فوقنا، ويمكن أن يدفع الإنسان إلى الرغبة العارمة في القوة. إنه يرمز إلى القدرة التامة على التغيير التام والكلي لأسلوب حياتنا، سواء في التفكير أو التصرف. ماذا تعطينا هذه الكواكب؟ الشمس تأثيرها على الصحة والنشاط وقوة الإرادة، وبذلك نكون أكثر فاعلية وإبداعاً. والمولودون تحت تأثير هذا الكوكب محاربون أشداء ويتحدون الصعوبات.
القمر. يؤثر القمر على الأمزجة والمشاعر بصورة عامة، إلا أن تأثيره لا شعوري في معظم الأحيان، لكن الواقعين تحت تأثيره حالمون، حساسون، سريعي الغضب، سريعي الرضا. عطارد. يؤثر مداره على الفكر والحرية، وبذلك تصبح لكم رغبة في السفر وفي كتابة الرسائل والتحدث على الهاتف وإجراء الاتصالات مع الآخرين بصورة عامة. الزهرة. كوكب الشفافية والسعادة التي تجلبها الحياة الاجتماعية، وملهب مشاعر الحب، ويبرز مدار الزهرة كذلك جانب المرح في الشخصية حتى للذين هم من الأبراج النارية. المريخ. كوكب القوة والسيطرة وإمساك الأمور بحزم، والمولودون تحت تأثيره لهم قدرة على مواجهة المصاعب والتغلب عليها. المشتري. كوكب الأسفار والتحولات وعدم الاستقرار، لكنه كوكب الثقة بالنفس والتي قد تدفع نحو الغرور. زحل. المولودون تحت تأثيره يصابون بالكآبة غالباً، وينتابهم اليأس بسرعة، وقد تتقلب حياتهم بين سعادة وشقاء بسرعة، وربما كانوا أكثر اعتماد على غيرهم في أمورهم الخاصة. أورانوس. المولودون تحت تأثيره قد يفقدون السيطرة على تصرفاتهم أحياناً، ولا يعرفون اتجاهاتهم الصحيحة، وقد يكون زواجهم فاشل بسبب الحيرة أو بسبب مفاجآت غير متوقعة. نبتون. إن كنتم مولودين تحت تأثيره فقد يؤثر عليكم بما تؤمنون به وبموقعكم من الحياة، وقد تشعرون بالضياع، وذلك نتيجة لتشتت شعوركم وإحاطتكم بمخاوف غير منطقية. بلوتو. قد يكون تأثير الكوكب بلوتو هداماً وبناءً في الوقت ذاته، فهو يقضي على المفاهيم القديمة والبالية في حياة المولودين تحت تأثيره بخلق مفاهيم جديدة تكون عادة أفضل بكثير من سابقتها. وثمة شيء آخر، فليست تأثيرات هذه الكواكب محصورة بالمولودين تحت تأثيرها حين كانت في موقع معين من دائرة الأبراج، ولكنها تؤثر على كل الأبراج في تغير مواقعها. أي حين تكون الزهرة في برج الأسد مثلاً، فإن مواليد الأسد يكونون في وضع جيد من ناحية العاطفة والزواج والعلاقات العامة والخاصة، رغم أن الكوكب المسيطر على الأسد ليس الزهرة ولكن الشمس. ومثل ذلك حين يكون كوكب المريخ في برج العذراء مثلاً، فهو يعطي مواليد العذراء قوة غير عادية، وقد يرتكبون أخطاء كبيرة بسبب التغيير الفجائي الذي يحدثه المريخ في حياتهم. وهكذا يكون لكل كوكب تأثير على المولودين ضمن تأثير كوكب غيره.